السلام عليكم. قبل لا أبدأ قصة اليوم، أنا على تويتر رصدت مكافأة بالاشتراك مع ممثلي القانوني الأستاذ فهد الحداد، مكافأة مالية بقيمة 100,000 ريال لمن يدلي لأي معلومة توصلنا وترشدنا عن مكان الطفل المفقود نسيم حبتور، وحتى تليفون والد نسيم حطيناه في التغريدة على تويتر، وإن شاء الله تكون لوجه الله تعالى ويا رب العالمين أنها تكون شيء بسيط نقدمه حق إنسان أن نوصله يعثر على ولده. قصة اليوم، إذا تذكرون قبل أكثر من أسبوع تقريبا حصلت قصة في البحرين، فتاة تونسية تعرضت لمحاولة قتل على ايد شاب خليجي، والبنت طبعا الشاب هذا هرب، والبنت تم حالتها للمستشفى واجروا لها عمليات جراحية كبرى وكانت على وشك الموت، لكن رب العالمين سلمها. اللي انتشر في هالقصة كان غامض جدا. منو هالشاب الخليجي اللي اعتدى على هالبنت التونسية؟ وشنو قصته وليش؟ طبعا كثير كلام ظهر وغير صحيح طبعا، لكن الحقيقة كانت صادمة جدا في هالقصة هذه. هذه البنت كانت تعيش في البحرين وتشتغل، يعني كرمكم الله، في ديسكو، لكن تشتغل كمضيفة، يعني عاملة داخل المكان هذا. تعرف عليها رجل شايب مسن، أعجب فيها وصار بينه وبينها علاقة، يعني يبي يتزوجها وكذا، وخطبها رسمي وكلم أهلها في تونس. منو هالرجل هذا؟ هذا رجل، يعني في ناس قالت هذا كويتي وفي ناس قالت هذا سعودي. اختلط الأمر على الناس لأن هذا الرجل فعلا يحمل الهويتين، الكويتية والسعودية. ما لكم بالطويلة، والجنسية أصلا ما هي مقياس على جرم أحد ارتكبه، وانتم عارفين في كل مكان في زين وفي شين. هالرجل هذا كانت نيته سليمة، فعلا يحب هالتونسية ويبي يتزوجها، لكن كانت عنده مشكلة. المشكلة ان هذا الشايب متزوج وعنده عيال، والنظام التونسي لما شخص يبي يعقد الزواج على فتاة تونسية، النظام عندهم ما يسمح للرجل انه يتعدد او انه يتزوج اكثر من وحدة. فكانت عنده مشكلة، كل ما يبي يقدم علشان يتزوج هالبنت التونسية يرفضون توثيق اوراقه لأن هذا الشخص متزوج. مع إصراره على زواج منها قال لها انطري علي شوي، أنا بروح لأهلي وبحل المشكلة هذه. قالت لا أوكي. طبعا استمرت العلاقة بين هالرجل هذا المسن والبنت التونسية أكثر من سنة. قام وخلاها يعني تستقيل من عملها، وحط لها شقة في البحرين، وقام يعطيها الأموال، وعطاها البطاقة البنكية مالته علشان تصرف منها. يعني الرجل خلاص يعني معزم، تركها ورجع على أهله، على زوجته وعياله. لكن كانت النية قشرة بالنسبة له. ايش قال؟ أول ما قابل زوجته قال لها الموضوع بصراحة. طبعا زوجته كانت شاكة فيه، دائما يروح البحرين ويقعد هناك بالأشهر ويرجع مرة ثانية، ومو طايق حتى يشوف زوجته ولا عياله. ففاتح زوجته بالموضوع، قال لها أنا أحب بنت تونسية وبتزوجها، والنظام يمنع أني أتزوج تونسية إذا أنا متزوج، لذلك يعني أنا صراحة ما أبيك وأبى أطلقك. انصدمت العجوز، يعني شلون وانت شلون تجرأ تقول لي الكلام هذا؟ جاي تستأذني علشان تطلقني وتبي تاخذ بنت غيري؟
قال له هذا النظام أنا لازم أتزوجها، أنا أحبها ولازم أتزوجها. صارت مشاجرة بينه وبين زوجته، واضطر انه يطلقها، طبعا شفوي كذي لأنه ما ضبطت معاه الأمور، ورجع مرة ثانية على البحرين. لكن هالمرة اكتشف ولده هالقصة، ودرب موضوع مشاجرته مع أمه، وقام يتبع أبوه لين دخل البحرين، وطارده لين عرف وين مكان الفندق اللي يسكن فيه. الولد يبي يشوف منو هذه البنت اللي أبوي علشانها قام وضرب أمي وطلقها، ويبي ينهي العلاقة ويدمر أسرتنا عشانها. طبعا البنت التونسية، ونشهد احنا بالحق، هي ما لها ذنب الرجل هذا. فالبنت على فالها ولا تدري بالقصة أصلا بالكامل. مالكم بالطويلة، الولد قاعد يراقب الفندق وينتظر متى يطلع أبوه من هالفندق، لين جاء عليهم الليل، ويشوف أبوه توه طالع من الفندق مع البنت التونسية علشان يروحون يسهرون في أحد الأماكن. يعني رجل ويا خطيبته. مالكم بالطويلة، أول ما شافهم يطلعون من باب الفندق توجه لهم الولد، وكانت نيته أنه يقتل الفتاة التونسية. على طول طلع سكين اشتراها من أحد السوبر ماركت، وسدد حق البنت التونسية 4 طعنات. الطعنة الأولى في رقبتها، الطعنة الثانية جت في ظهرها، الطعنة الثالثة كانت بالأنف، والطعنة الرابعة قدر انه يقطع شرايين ايدينها. البنت طبعا انهارت وحاولت انها تهرب منه، ادخلت الى باب الفندق، وطبعا مثل ما شفتوا الفيديو اللي انتشر للبنت وهي تنزف بالدم وهي على الارض. القصة خذت ضجة وكذا. الولد طبعا هرب على طول، الأبو من الخوف كذلك هرب، تجمعوا العالم وكذا، بلغوا العمليات، قدروا يلقون القبض على الأب. في البداية يعتقدون ان الأب هو اللي اعتدى على هالبنت، أخذوه على طول المركز، والبنت أخذوها على المستشفى ودخلوها غرفة العمليات، لأنها كانت على وشك الموت من كثر النزيف اللي أصابها. الأب ما تكلم في البداية، وانتشر الخبر إن خليجي اعتدى على بنت تونسية ومن هالكلام، والناس مو عارفة شنو حقيقة هالقصة. الأب ما اعترف بشيء. ليش اعتديت عليها بالضرب؟ ليش حاولت تقتلها؟ قال مو أنا. تشيكوا على كاميرات الفندق ولا فعلا مو هو، في شخص ثاني. لكن الأب ما قال إن هذا الشخص اللي اعتدى على خطيبته التونسية وهو أصلا ولده عمره 26 سنة. ليش الأب ما كشف القصة؟ كان ينتظر ولده أن يلحق يطلع من الجوازات، عارف أن ولده لما هرب كان يبي يطلع من البحرين، وهي مسافة تقريبا نص ساعة بالكثير وهو يطلع من الجوازات. طبعا بعد 2 3 من التحقيق مع الأب والبنت استقرت حالتها بعد ما تم إخضاعها للعمليات. الأب بعد 4 ساعات تقريبا اعترف بالقصة كاملة. اضغطوا عليه، يا حبيبي تكلم، ليش؟ منو هالشخص؟ شنو قصتك انت وياها؟ شنو علاقتك في البنت التونسية؟ قال هذه انا احبها وصار لي معاها سنة، وطلع لهم تليفونه وصوره وياها وان عندها بطاقات البنكية. هني اثبتوا ان فعلا هذا الشخص يعني علاقته طيبة مع البنت. لكن من الشخص الثاني اعترف بعد 4 ساعات، قال لهم هذا ولدي فلان. ليش؟ كشف لهم القصة بالكامل، انه راح لأهله وضرب زوجته لأنه فاتح موضوع انه يبي يطلقها علشان يتزوج البنت التونسية. ولده قاموا طاردهم،
ولين قدر انه يعني يعرف مكانهم في الفندق واعتدى عليها بالسكين. طبعا رجال الامن على طول قاموا وعمموا بيانات الولد على الجوازات. استغربوا ان الولد دخل البحرين لكن ما طلع منها. قعدوا يبحثون عنه يومين ثلاثة. الغريبة في الموضوع ان اكتشفوا في اليوم الثالث ان الولد طلع بهوية بدولة ثانية، علشان كذي قالوا ان كويتي وسعودي. دخل مثلا في السعودي لكن هرب في الكويتي. تم تعميم اوصافه وتسجيل القضية، والبنت الى الان يعني اللي قبل يومين استفسرت عن حالتها موجودة في المستشفى، لكن حالتها في الويل لأن البنت لا تعمل ومقدمة استقالتها وقاعدة في البيت علشان هالشايب اللي بيتزوجها. البنت أخضعت لعمليات يعني كبرى وعمليات تجميل بالأنف وشرايين اليد، وصار فيها عجز يعني بنسبة 60% من أطرافها، كله من التبرعات الناس اللي عرفوا قصتها، لأن البنت ما تملك أي مال. لذلك في ناس تجمعوا وعطوها يعني جزاهم الله خير، تبرعوا لها مبالغ مالية علشان تقدر تجري العمليات. والمصيبة الأكبر أنها فعلا محتاجة لعمليات أخرى أكبر من العمليات الأولى اللي كانت مجرد عملية أولية، لأن البنت أصيبت بتلف في شرايين اليد، أصيبت بقطع في الأنف، أصيبت في الرقبة والشرايين. يعني البنت يعني يا رب الله يستر عليها إن شاء الله. ومهما كان هذه نفس، وهذه تبقى إنسانة ما لها أي ذنب في ما حصل كله يعني. والأب إلى الآن محجوز إلى أن يتم إلقاء القبض على الابن الجاني. هذه نهاية سالفتنا، وراح أحط لكم فيديوهات وصور للقصة في الانستغرام. فمان الله، مع السلامة.